صبصب. نعم. جالنا شكاوى كتير كده من ستات كتير عن حوار الراجل اللي بيشخر وهو نايم ده، وفي ستات كتير بتشمئز من الموضوع وبتوصل معاهم ان هما بيطلبوا الطلاق. رأيك ايه في الموضوع ده؟ شوف يا أستاذ أحمد، الحقيقة الموضوع ده أنا كنت عايز أتكلم فيه من زمان، لكن المناسبة ما كانتش بتيجي. في الحقيقة أنا عايز أقول لكل ست جوزها بيشخر وهو نايم، أنت عندك نعمة كبيرة قوي حقيقي. الراجل اللي بيشخر رزق. بتضحك؟ اضحك. لا حاجة تضحك بصراحة. بس أنا هثبت لك إن الراجل اللي بيشخر رزق. ازاي؟ أثبتت الدراسات اوعى. والأبحاث إن الراجل اللي بيشخر، تمام، السيمفونية اللي بيعزفها بتهدي الأعصاب وتخلي الواحد يروح في النوم. هو الواحد لما بيجي ينام مش بينام على صوت موسيقى مثلا في بعض الناس بتنام اه. ده بقى بيعزف، موسيقته بنفسه. وممكن يكون بيعزف بجميع أنواع المقامات. صح. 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 تاني حاجة، الراجل اللي بيشخر أثبتت الدراسات إنه بيطرد الحشرات الزاحفة من البيت، لأن الله أول الله ما الله. بيسمعوا صوته بيجروا. بيهربوا. وده حاجة حلوة من ربنا، ما أنت نايمة في أمان. وهو الست- بيطرد لك الصراصير. الست اللي بتشخر دي هي دي المصيبة بعينها، هي دي البلوى السوداء. ده مرة اللي بيشخر ده رزق، محدش يقول لي الرزق لا. صح ولا لا؟ صح. طيب، الرجل الذي يشخر وهو نائم دليل على وجود راجل في البيت، صح. فمحدش يقرب منه، ولا حد ايده وهو نايم. محدش يقرب حتى لو الحرامي. خلاص الشخيرة دي بتاعت راجل، في راجل في البيت. كل هذه المميزات في الشخير بس. سبحان الله، سبحانه. لا إله إلا الله. ثانيا بقى، أنا عايز أقول للنسوان اللي بتشتكي من الشخير، احمد ربنا إنه بيشخر وهو نايم بس. هو من النكد بتاعك عايز يشخر وهو صاحي، يشخر وطلع ميتين أمه. وفي السلام الختام بقى، واقفل اقفل عشان ما نغلطش.